تنبغي نقول الحمد لله اللي الله خدا الحق ديال عبد اللطيف ميرداس الله يرحمه، وحاجه اللي ما عمرها ما كانت تجي على البال، ما شي حاجة اللي لا هو لا الناس كلشي تصدم في هادشي، ماشي حاجة اللي ما اللي كان كلشي تيقول مستحيل تكون. اخر وحده كان بنادم يفكر فيها هي الزوجة ديالو، ام ولادو، مراتو. انا بايدي لحد الان مصدومة. بالنسبة لولادو انا يمكن غادا نكون اكثر وحده اللي عشت معاهم حياتهم بزاف، وكنت قريبه من الاب ديالهم ومنهم، عارفه شحال عبد اللطيف كان كيبغيهم بزاف، كانوا اغلى ما عنده. كيف ما قالت الزوجة في التصريح ديالها، راه بصح اغلى ما عنده في حياته هما الاولاد ديالو، وهما تيبغيوه بزاف، يعني مقربين منه، يخرجوا معاه، يسافروا معاه، مقربين منه بزاف. هادشي اللي نقدر نقول. انا شخصيا اش غادي نقول لك، ما كرهتش، ما بغيتش هادشي كلشي اللي وقعوا فيه الاولاد، حيت الضحية الاولين هما الاولاد، بعيد على كل شيء. الضحية الاولين اللي تاثروا ومرضوا، وربي اللي غادي يكون عالم بنفسيتهم كيفاش دايرة، وغادي يكونوا مراض. الله يكون معاهم، الله يصبرهم في هذه المصيبة وصافي. كنت كنقول زعما اللي دار هادشي، يعني كيف ما كان راجل مرأة، يعني كيف ما كانوا اللي داروا هادشي خاصو ياخذوا الجزاء ديالهم، حيت الروح عزيزه عند الله. ما هذاك الشيء اللي عنيت بها. مراته بالنسبة لي وفاء، مراته، الزوجة ديالو، وكيف ما قلت لك قبل هي راه فايته معترفة قدام الكاميرا بان مهلي فيهم، معيشهم عيشه مزيانه. ما عمر هادشي ما كان كيجي على البال. شي حوايج اللي كلشي تصدم، لحد الان ما مصدقاش. دازت عليا دابا 3 ايام فاش قرينا داكشي، ولحد الان ما مصدقاش. لحد الان تنقول انا يمكن هادشي كذوب، يمكن هادشي هضره، لحد الان ما مصدقاش. ما كنقول يمكن هادشي غير كتبه، غير هضره كيقولوها. ما الصدمة كانت كبيرة بزاف. اول ما طاحوا في بالي، ماشي هي، اول ما غيطيحوا في بالي الولاد، حيت انا عارفه الاب ديالهم مات والام ديالهم شوف نهايتها. الله يكون معاهم، الله يصبرهم، الله يقويهم.